بص يا حبايبي، انا معايا بلح البحر اهو، غسله حلو ونقعته عشان بيبقى فيه رمل. نقعته الاول وغسلته كذا غسله اهو. وبعد كده هنشوفه معانا بلح البحر. هو سهل جدا. معايا زبده والبهارات بتاعته بسيطه جدا. هنحط برضه شويه كمون، شويه فلفل صغيره وشويه ملح بس وتوم، وهنعمله بالزبده. تعالوا معانا يلا نشوف هنعمله ازاي. اهو معانا هنا على الطاسه اهيت اللي عملنا فيها الخليط بتاع السمك. حطيت فيها حته زبده، وحطيت حبه زيت عشان الزبده ما تتحرقش، وحطيت معلقه توم مفروم. نشوح التوم كده، نعلي النار شويه. في ناس بتسلقه زي الكابوريا وزي الجمبري. انا لا، بحب اعمله تشويحه كده، بتديله طعم احسن اكتر واحلى يعني. ما بقاش فيه شوربه ولا حاجه، بس هو بيتعمل منه فيه كده يعني. حط عليه شويه ميه صغيره والثوم ني والحاجه نيه، وتحط زي الكابوريا كده على النار وخلاص. دوبك بس ريحه الثوم تطلع كده. نكون طبعا مصفيينه، غسلته حلو ونقعته عشان الرمل يطلع منه، يبقى فيه رمل. لو هو مقفول وما طلعش منه الرمل بنغلي ميه، نحط حله ميه مغليه كده من غير اي حاجه، نغليها ونقوم ساقطين فيها البلح البحر ده، ونقوم شايلينه بينزل على طول الرمل، ونشيله ونقوم عاملينه بالطريقه دي او بالطريقه اللي انت حباها عشان الرمل يطلع منه لو. لكن انا لما نقعته فتح فطلع الرمل كله. كده هو التومه دي حتى طلعت اهي. هنقوم حاطين البلح البحر، هنشوحه. بسم الله الرحمن الرحيم. هفضل اشوح فيه شويه كده في الخلطه. بعد كده هزوده كوبايه واحده ميه مغليه، واحط عليه شويه ملح وكمون وشويه فلفل صغيرين بس فقط لا غير، مفيش حاجه غير كده. وبعد كده اعصري عليه ليمونه لما تنزليه بقى. ما تنزليه يبقى نعصر عليه ليمونه. بص يا حبايبي، بعد ما شوحته حلو وشميته ريحته كده في الزبده والتومه، ريحته طلعت كده معايا، رحت مزوداها كوبايه ميه مغليه اهي، وحطيت عليها شويه كمون شويه ملح وبس. شويه كمون وشويه ملح بس. وهنقلبه كده. هو كده هو لما الشوح استوى، يا دوبك هياخد غلوه مع شويه الميه دول، وهنطفي عليه وهو كده استوى بلح البحر. مبياخدش حاجه. بنعصر بعد ما بينزل عليه ليمونه. حتى فتح كله ازاي، حتى لونه بقى اورانج اهو، زي الكابوريا والجمبري من جوه. بقت لونها اورانج، بقى لونه اورانج من جوه زي الكابوريا والجمبري اهو. هو كده يا دوبك ياخد غلوه مع بعض كده عشان يشرب الملح والكمون بس. هو الزبده بتديله طعم عامه اهو. خلاص كده بعد ما نغرفها هنوريها لكم. بص يا حبايبي، هنا برضو عندنا الكابوريا. احنا قلنا اكله متكامله، فانا ما بعملش مقدمات عشان عملت مقدمه في اول السمك عشان هي اكله متكامله. ممكن اصور كل واحده تبقى لوحدها، اسجلها لوحدها يعني، بس هو كله بعمله مره واحده. النهارده اهوت معانا كيلو كابوريا اهو. غسلتها حلو برضو، نقعتها شويه عشان يبقى فيها رمل، وغسلتها حلو. بنفتح دي كده عشان بتبقى جواها رمل، وبنغسلها حلو كده اهوت تبقى حلوه. وغسلتها حلو جدا وصفيتها. وبعد كده هنقول ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، هنرصها في الحله اهي.
دي كابوريا نتاية عشان بتبقى نتاية كلها بطروخ حسب ما انت عايزة. هنا بقى المكونات بتاعتها ايه. معانا بصل اهو جوليان مقطعاه، وكنت رش عليه شوية ملح عشان قعد شوية كتار، فعشان كده مش هنحط ملح عليها كتير عشان ايه. كده اهي هي ما بتاخدش سوا كتير. هنحط شوية جزر برضو. هنحط شوية توم بقشر انا مدققه مع قرن فلفل، بيدي طعم حلو وريحة حلوة بالقشر، لان كده كده احنا ما بتبقاش فيها شوربة من زي الجمبري يعني. تبقى هي تحط عليها كوباية مية وتستوي منها فيها، ما بتاخدش 10 دقايق على النار. هي معايا الفلفل مفروم وبتاع اهو برضو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. معايا برضو قوطة مقطعة اهي اهي. هحط شوية كده. بعد كده ايه هنروح فين على البوتاجاز. هنحط عليها شوية كمون وشوية فلفل صغننين خالص عشان بتبقى حامية، متبقاش حامية. بس حبة كمون، ومش ما نكترش الكمون ما نكترش التوابل عشان نعرف نستطعم الحاجة، ان الكمون بيغير طعم الحاجة لو كتر يعني. هنروح دلوقتي على البوتاجاز وهحط لها كوباية مية معاها مغلية. هحطها معاكم اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عارفة دي كوباية كده، ومعايا ليمونة هعصرها بس قرب ما تيجي تنزل. نروح على البوتاجاز نحطها. بسم الله الرحمن الرحيم. البوتاجاز مولع اهو. احط عليها بقى شوية كمون وشوية ملح وخلاص، وهغطيها. ولما بتاخد شوية سوا بنقوم ناطرينها كده بالحلة، نقلبها كده بالحلة، ننطرها كده بالحلة، يعني نقلبها كده بالحلة. ماشي اهو. خليكم معايا لاخر الفيديو، بعد كده نشوف هنعمل ايه بقى. وبعد كده ايه نشوف هنعمل ايه، اوريهولكم بعد ما يخلص. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم في الله، خليكم معايا لاخر الفيديو. عملنا الكابوريا اهي برضو زي ما وريتكم، وعملنا الجمبري اهو وشوربة الجمبري اهي، وعملنا بلح البحر اهو. وهنا بقى عملنا سلطة الطحينة. وطبعا الرز دوت انا قايله لكم عليه قبل كده، منزلاه على القناه بتاعتي، بس النهارده سقيته بشويه شوربه من بتاع الجمبري عشان يدوله طعم الجمبري. وقالينا الجمبري اهو اللي قلنا عليه هنجمل بيه الاطباق اهو قدامكم اهو. شوفوا عامل ازاي جميل اهو، حلو ازاي، جميل جدا، كله لحم. وهنا عملنا بقيه الكليم الصبيط اهو اهو. وهنا دوت البربوني، وده بقية الجمبري ده بقية الجمبري اهوت. انا بس عاملين حبة كده لتجميل الرز. قولوا لي ايه رأيكم، جربوا الطريقة هتعجبكم جدا. وده السنجاري انضف واحسن من بره 100 مرة. بحبكم في الله واشوفكم على خير. جزاكم الله كل خير. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.